ربحت 100، ربحت 100، ربحت 100، ربحت 100، ربحت 100. ولك شلون ربحت هي ال100؟ في شاب واقف هنيك لعبني لعبة وربحني 100. لعبة؟ خدني لعنده بسرعة. لك هو معلم، انت اللي لعبته لهداك الشاب وربحته 100؟ ايه انا. ليش بدك تلعب؟ ايه بلعب، ليش لحتى ما العب؟ انا لعيبها، لا تشوفني هيك. تمام، بس انت بتعرف ايش هي شروط اللعبة؟ لا والله، شو هي؟ اللعبة سهلة كتير، هي الليرة رح نشلفها لفوق، إذا طلعت صورة رح تربح 100. ايه، وإذا خسرت ليكون بدك مني 100، لك أنا مقلع دراسي من هيك نصبات. لا لا أبدا، لا تاكل هم، إذا خسرت ما بدي منك ولا ليرة، إذا خسرت رح تاكل كف. لك ايش هي اللعبة؟ كلها خسارة بخسارة، يعني إذا ضربتني كف رح تصير زلمة؟ هلا أنت إيش بدك؟ بدك تلعب ولا أروح أشوف غيرك؟ لا، إيش أشوف غيري؟ أنا اللي بلعب، لعب لشوف. خلينا نشوف.